مباراة مجنونة اليوم هذه الليلة. انا متوقع ان شاء الله باذن الله ان المنتخب المغربي سيفوز على هولندا باذن الله ان شاء الله، لان احنا عندنا منتخب قوي. وبصراحة المنتخبات كيضربوا لنا حساب ان عندنا حنا لعابه اللي تيلعبوا في فرق كبار كحكيمي، ابراهيم دياز، السيباري اللي دا احسن لاعب في هولندا، اخنوس، بزاف ديال اللعابه بلا ما شحال قدنا نذكروا، بزاف ديال اللعابه اللي عندنا. وبصراحة ان شاء الله غنفوزوا هولندا وغنتلاقاو مع كندا وما نوصلوا حتى ال finale باذن الله. وكان معكم امين فلاحي، وكما كتشوفوا ان شاء الله باذن الله كنتمنى التوفيق للمنتخب الوطني بصراحة باش يهز الراية ديال البلاد، لان خوتي لاعبين على ال drapeau ديال البلاد، لان المغرب كل واحد تيلعب على بلادو، وحنا غنسيبورتيهم، غندعموهم باذن الله. ان شاء الله نفوزوا على عندنا، واخا هولندا تا هو تيبقى من المنتخبات الاقوى، ولكن حتى حنا عندنا منتخب قوي. ديما مغرب وتحية للمغاربه، وكان معكم امين فلاحي.